السلام عليكم البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير، تكونوا على خير، تكونوا مهنيين بصحه جيده. البنات الفيديو تاع اليوم في عجاله كيما نقولوا، باسكو الاسئله مازالهم يجوني بزاف على لا فيسال كوندور. انا درت لكم كامل المعلومات والاسئله تاعكم في هذا الفيديو، هكذا باش ما يزيدوش يلحقوا الاسئله وكامل ان شاء الله تستفادوا من هذا الفيديو. شوفوا البنات اللي عندها حاجه تاع ذهب ماذا بها تروح تبيعها وتشري لا فيسال. هذه اللي ما عندهاش لا فيسال وما عندهاش دراهم تبيع حاجه تاع ذهب براسها، دير شحيحه وتشري لا فيسال. لا فيسال تنقص بزاف الشقه، تنقص الوقفه، تنقص عليك لي فاغيس، تنقص عليك ظهرك، تنقص عليك الوقت. يعني الوقت يولي تربحي الوقت ديالك، ديري به اي حاجه، ما على باليش انا واش ديري، المهم تربحي الوقت وتربحي صحتك. الذهب كي نحط ولا المناقش كي نحطو ولا الخاتم كي نحط في بلاصتو ما عندك ما ديري به. مي بصح لا فيسال كي تشريها في الدار، كي تبيعي حاجتك وتشري فيها لا فيسال ما راكيش في الخساره، تربحي وقتك وتربحي صحتك، تربحي صحتك وتعيشي حياتك. هذه هي نقولهم دائما، عيشوا حياتكم وعيشوا وقتكم في وقته، ما تخلوش من بعد باش تندموا على الوقت. لا لا، عيشوا وقتكم في وقته. هذه هي البنات، ونزرب هكا باش ما نواسيش، باش نجي شويه مع الفيديو. شوفوا البنات، هنايا كيما كتشوفوا هنا لا فيسيل كوندور. البروغرام تاعها كيما اول خطره اول استعمال واش نديروا كيما وريت لكم في الاول، في هذاك الداخلاني هذاك نفتحوا البوشون ديالو ونديروا الملح من كيلو لكيلو ونص. يعني سا ديبون على حساب الكبر تاع لا فيسيل، على حساب الكبير، كاين كبيره وكاين صغيره وكاين مويان. آه هاي لك لهنا هذه تانيت. ما نغفلوش عليها البنات، هذه دير لنا الريحه فايحه في لافيسال، هكذا باش تقعد لنا الماء نتاعنا يريحوا بريحه طيبه ويقعدوا نقيقين. هذه لازم نغسلوها، هاد الصفايه كامل انا نحيها ونديرها في ليفيي ديالي، نحكمها بالايزيز ونغسلها بالجافيل، نقيها بالشيتا وبالحبل، نرجعها تشعل بعدا نعاود نرجعها في لافيسال. هذه اللي هنا تاني، هذه المريوحه تاني ما تغفلوش عليها، تقدر تكون مبوشيه. انا البرومي يعني طوني شريتها كانت فيها هذوك الفركي، الحبيبات البيوضه هذوك تاع الفركي، فيها دوك النقاطي الصغار كانوا شغل مبوشيه. حتى فقت لها من بعد ونقيتها باش ولات تخرج لي الماء مليح، خاطر كان يكون الماء ما يخرجش مليح ما يسيركوليش لداخل فيه هاد المريوحه هذه مليح، راهم الماعن راهم ما يخرجوش. هكذا البنات، وكما قلت لكم اول استعمال تاع الملح نديروا من كيلو ونص حتى 2 كيلو، ونديروها الدور وحدها غير بالملح برك، بلا لي كابسول، وحدها الدور اول استعمال، ونديروها في ايكونومي، يعني في المده طويله كامل هكا البنات. ومن بعد نبداو نغسلوا بها عادي. وبالنسبه لهذه المريوحه الفوقانيه ما تتنحاش بنفس الطريقه التحتانيه. انا عندي كوندور، يعني كل وحده والماركه، يعني سا ديبون كيفاش تكون. هنايا نديروا لي كابسول وهنا نديروا الملمع. الملمع تاني كاين اشكال والوان وماركات تاع الجزائر، وكاين ماركات تاع الخارج، يعني كاين على حسب مقدورك، كاين حاجه قليله وكاين حاجه كبيره وحاجه مليحه وحاجه شويه، يعني كل وحده ومقدورها. وبالنسبه للداخل هنا تاني، هاك تشوفوا هذيك الفليشه التحتانيه، هذيك كاين بزاف ناس يغفلوا عليها ما يعرفوهاش. هذيك الفليشه نتاع باش تنشف لنا الماعن، باش يخرجوا ناشفين، شغل نشفناهم بالسربيته. هذيك شوفوا كاين ماكسيموم ومينيموم، يعني كاين نحبوا نزيدوا لها ندوروها، كيما كاين من الان للسيس، كنحبوا ندوروها، نحبوا نديروها متوسط، نحبوا نديروها يعني في اقصى درجه. هذيك تنشف لنا الماعن يخرجوا ناشفين وما يخرجوناش مضبين، هكا باش نكثروا لها لا فابور لداخل يخرجوا يشعلوا. سورتو تاع الكريستال يخرجوا ما شاء الله، يعني كلش، الكريستال، النيلون، الحديد، لاني ماشي الانيمنيوم، الاينوكس كامل يخرجوا مليح. وكاين البرودوي تاني تاع الانيمنيوم، اللي تحب دير الانيمنيوم كاين البرودوي ديالو هذاك الليكيد. وما نغفلوش ثاني البنات على الجهه هذه تاع الباب، شوفوا الطرف هذا دائما نمسحوه، باسكو هي الباب من الداخل يتغسلوا روحها بروحها، مي برا هذاك الطرفاني ما تقدر ما تلحقش ليه. كيما قلت لكم شوفوا هنايا، شوفوا هنا كاين تاع الملمع، هذيك النجمه الاولانيه تاع الملمع، هذوك دو فلاش الوسطانيين تاع الملح والكادنا، والطرفانيه الكادنا. هاي ليك الكادنا هنا كيفاش نغلقوها دوك نوريكم. هنا هذا البروغرام ديالها، بروغرام كيما راكم تشوفوا فيها كاين تاع القدور، كاين تاع الكريستال، كاين تاع 90 درجه، كاين يعني انا كثرتها نغسل تاع 90 درجه باسكو ما يشدليش الوقت بزاف ويخرج لي الماعن ملاح ويخرجوا ناشفين هكذا. والكريستال نستعملوه كي ندير تاع الزجاج كيما نقولوا الكيسان تباسه، هاد الحوايج هادو، ولا في رمضان كي ندير الماعن تاع رمضان، يعني اللي يكثر يكون فيها الكريستال بزاف. الكيسان والطاسه هادوك اللي نستعمل البروغرام تاع الكريستال. وين كاين كاس وفيه نجمه هذاك هو بروغرام الكريستال، وين كاين كاس كبير وكاس صغير هذيك تما تغسل وقيل 25 دقيقه. مي بصح يعني ما تاكلش الوقت بزاف، مي بصح ما تنشفش الماعن، تخرجهم لك من الديين، فيهم القطرات تاع الماء هكذا.
هذه هي. وشنو تاني؟ وهنا كي نحبوا نكادنيو واسمو لوش تكادني الباب هذا، ماشي باش ما يتفتحش الباب، لا لا، باش لي توش هادو اللي يكونوا عندها دراري صغار ما يلعبولهاش بيهم وما يبدلولهاش بروغرام. يعني كي ديري هاد الكادنه لي توش ما يتوشيوهم دراري ماشي حيبدلوا لك البروغرام ديالهم. هكذا. وكما قلت لكم البنات انا كثرتها نستعمل هذه ال90 درجه، ما تشدليش الوقت بزاف وتخرج لي الماعن يشعلوا، سواء الكريستال سواء القدور سواء الاينوكس سواء لي كوكوط كلش. وبالنسبه للكوكوط الغلاق تاع الكوكوطه ساب ما يتغسلش في لافيسال. هكذا باسكو المره اللي فاتت ما قلتهاش، راني قلتها لكم دوكاتيك. وهنايا تشعلوا هذاك اوكي تشعل البروغرام تبدا تغسل. وشوفوا انا هنا ما عنديش بلاصه في الكوزينه، يعني ما فيهاش الانستالاسيون ديالها، نديرتها في اللوجيا كيما راكم تشوفوا، نحط فوقها الماعن. من بعد كي نكمل كامل نعاود نرجعهم في البلاكار وفي بلايصهم. بالنسبه للملمع نستعمل هذا البرودوي اللي راكم تشوفوا فيه، يعني كاين اشكال والوان، هذا هو الرخيص كامل هكذا. وكاين اشكال والوان يعني، وماركات كبار وماركات صغار كما قلت لكم في الاول. وبالنسبه ثاني في الاول تكون هذيك النقطه هذيك تكون بيضه، بعدها كي نديروا لها الملمع تولي كحله كما راكم تشوفوا فيها. وكل ما ينقص لها الملمع تسينيالي لكم في الباب في الجهه تاع الملمع وين كاين نجمه. بالنسبه لي كابسول انا هذا اللي نستعمله، يعني على حسب الظروف. كي يكون عندي نشري الاخر تاع اللي فيه كلش يكون غالي، يعني يلحق حتى 200 الف. وهدايا نشريها انا ب 150 الف، فيه 45 حبه، يعني هذا اللي يساعدني مليح. وهنايا يندار لي كابسول. ما تحبوا ما ديروش لي كابسول داخل البطاطا تاعهم ترميهم لداخل لافيسال، ما فيها بس. باسكو كي نعمر انا دي فوا لافيسال بالماعن الباب ما يتفتحليش تاع وين نرمي ندير لي كابسول، صافي نرميها لداخل. وبالنسبه تاني لهاد الحبه اللي تشوف فيها تاع القارص، هذه تاع القريحه بنينه في الماعن، يعني ريحه طيبه في الماعن هكذا. شوفوا كل ما نشري وحده نعلقها، كل ما نشري وحده نعلقها، كل ما تخلص وحده نشري وحده، بصح ما نحيش القديمه بس يقعد فيها. وبالنسبه تاني للسله تاع الماء تاع المغارف والمواس، هاي ليك فيها تجي معاها هاد السله. هاد السله بزاف كبيره البنات، ما تساعدكمش في الماعن، سورتو اللي عندها دار العائله، يعني اللي عندها زوج كيسان وثلاثه طباسه هذوك ما عندك حاجه فيهم. مي اللي عندها العائله، احنا عائله ما شاء الله تبارك الله، يعني ما نقدرش نخليها لداخل تشد لي البلاصه برك. شوفوا شاني شاريه هاديه ب 5000 من المارشي، ندير فيها المغارف والفراشط والمغارف الصغار والمواس نرقدهم الفوقه كي يكون موس كبير، ولا يكون موس صغير تاني ندير فيها هاديه. ما تشدليش البلاصه ومتقوبه من تحتها، يعني الماء يدخل من الفوق من التحت يخرج، ما نخافش يعني نورمال. وهادو هما فينيش اللي نستعملهم تاني. هذا الملح، هذا الملح تاني. الملح يجي معاها القمح لمبوط. انا ما جاش معاها اللمبوط، هاي ليك انا نديرها بلا لمبوط. واللي ما عندهاش لمبوط تقدر دير قرعه تاع السعيده تقطعها في الوسط ودير الجهه تاع الفم تاع القرعه ديرها لتحتها هكذا، يعني هو بكل سهوله تفرغوا الملح. هاي ليك كي تكون ناقصه ملح تاني تعمروها حتى تقول اي راسي للفم كامل. وفي الاول استعمال نديروا لها الملح ونزيدوا لها الماء هكذا البنات حتى تتعمر للفم، نغلقوها ونخلوها الدور. كي يكون ناقص الملح تاني سينيالي لك في الباب تزيدي لها الملح، كي تشوفي السينيال حبس خلاص. هذاك هو يعني في اول استعمال نديروا لها من كيلو ورطل حتى 2 كيلو. من بعد نعودوا ما نعودوش نديروا لها كيلو ورطل، نديروا غير شويه ما نديروش بزاف، يعني ديري غير شويه يتنحى السينيال ديالها. وشنو ديالي تاني. وهذه هي البنات بقى لاني كملت الفيديو، لحقنا نهايه الفيديو ان شاء الله. وفيت كامل الاسئله ان شاء الله، قلت لكم كامل ان شاء الله يا ربي راكم تستفادوا مني يا رب. وادعوا لي خياتي يا ربي يسر اموري. وهذه هي البنات، نقول لكم فيديو الجاي ان شاء الله، نبقيكم بسلامه. سلام، نحبكم في الله، صدقوني غير نحبكم في الله.